حنا كنا السيد هذا كنا نخدموا معاه، رانا على مده تاع 10 سنين وحنا رانا نخدموا معاه، ويومنا حبسوه بينو وبينهم ما على بالناش واش كاين. حنا دوكا جينا باش يعطيونا الغاز، حنا نحوسوا نخدموا، عندنا كواله تاع دجاج، عندنا حوانت، عندنا الاخر، رانا معايشين عائلة، عندنا كريدي نخلصوا فيه، خارجين matériel l'ANSEJ باش نخلصوه ثاني. دوكا كي حبسونا حنا دوكا رانا حابسين من نهارنا، رانا حابسين نحوسوا يعطونا حل، يدخلونا النافطال ولا يعطيونا سلعه باش نكملوا نخدموا معاه. هذا هو الحل اللي نحوسوا حنا عليه. نوجه نداء للسلطات المعنية على المشكل هذا اللي راه صار عندنا حنايا في الغاز. عندنا 5 ايام ما خدمناش، دوك موالفين نشارجيو عند ال privé هذايا، انا نخدموا معاه مده تاع 10 سنين ودوكا حبسنا. دوكا عندنا عائلات، عندنا دوكا كل واحد العائلة تاعو، وكاين كل عائلة راهي ب10 ب20، وعندنا مشاكل ثانية برا مع الناس، عندنا مشتريه، عندنا اصحاب الدجاج، عندنا هم كاع يعيطوا في التليفونات وحنا رانا حابسين. درنا دوسيات عندهم حطيناهم، قال لك استنى، وانا نستناو ما كاين والو. انا تايهين، انا غير نجرو هاك وهاك، ما صبناش روحنا، والله ما صبنا روحنا. نوجهوا نداء للسلطات باش يديروا لنا حل. هذا ال privé هذا نخدموا معاه مده 10 سنين وحنا نخدموا معاه، ماشي نهار ولا يومي، ورانا نخدموا معاه. رانا كما قال السيد من قبلي matériel راه كريدي، انا نخدموا l'ANSEJ، بدينا نخدموا طاول وخدم 10 سنين خدمنا خويا، ماشي ما خدمنا، رفدنا وفت الازمة، صارت ازمة تاع الثلج من قبل وكذا، خدمنا الحمد لله يا ربي ماشي. دوك يحبسوا له ما كاينش من نجيبو خويا، والغاز راه يبيع كيما هما كيف ما كاينش différence ولا. بصح دوك هاي ديكالات الحال، عنده سمانه ما خدمش، جينا لهنا باش نديروا les codes ما كاش، راه من برا ما كاش غاز. هذا ماهيش حاجة اللي عندنا، حاجة كره تاع دجاج، عندنا ناس، عندنا عائلات نخدموا عليهم. كوري تاع دجاج كي ما تديلوش يرحم بابك عنده فلوسات، ما ديروش نهار ولا يومين، ماتت الحالة وتاكل على ربي وعليك. لا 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 ايه، انا عندي زوج عائلات نخدم عليهم، كاينه مجمع الله يبارك كل واحد كيفاش. خويا نطلبوا من السلطات العليا ان شاء الله يديروا لنا حل في هذا المشكل اللي رانا فيه. رانا بلا خدمة، رانا سمانه وحنا ما لقيناش كاع وين نروحوا. عندنا بزاف les clients، عندنا كواره تاع الدجاج، عندنا حصلنا كبيرة كاع وين تروح مغلوقه. كنا نخدموا مع ال privé ما كاش مشكل كاع وما كانتش كاع الازمة. دوك هكذا انا بالنسبة ليا حتكون ازمة، خاطرش ما كاش، كاين واحد 40 كامي ولا راهم بلا خدمة. حنا رانا موالين دراري، رانا منين نوضوا صباح وحنا نحوسوا على الغاز لمدة سمانه. نطلبوا من السلطات العليا ان شاء الله يديروا لنا حل ويعطونا الحل اللي يرضي كاع الناس كاع ان شاء الله، ولا يعطيو له الغاز للسيد هذايا يعاود يولي يخدم، ولا يعطونا les codes حنا نخدموا. نوجه نداء للسلطات باش يعطونا نخدموا، ورانا حاصلين. ودوكا راهي الدعوة راهي مع الشعب برا، راهي ماشي مليحة كاع مع القرعة الزرقاء هذه، كيما النفطال ما تعمرهاش وال privé عمرها. دركا الدعوة راهي حاصله مع الشعب، درك القرعة اللي راهي برا زرقاء الشعبي درك يقول لك تعطيتها لي، كيفاش دير معاه؟ تتضارب معاه، كاين درك نولوا نضاربوا مع الشعب برا، رانا حاصلين، حنا رانا نحوسوا نخدموا وصلت النبي، هذه هي. لا يا خويا غير رانا في ازمة، نشوف الناس كاع راهي بيتها برا، الدنيا ما كاينش الغاز وحبسونا ال privé ولا غير رانا في مشكل كبير وضعنا. وحنا تعرف يقولوا les jeunes les jeunes les jeunes les jeunes les jeunes كاع خدامه راه راحتيها، ما كانش في نهارك صباح بطال. 10 سنين خدمة مع ال privé، في نهارك صباح بطال هنايا، صباح ما عندك chômage، ما كان مين تجيب، ما كان والو. حاكم secteur الزباب عنده مشتريه، يخدم حاله كاع، يخدم الله يبارك، عنده ايه راه عنده مشتريه قدم والله يبارك، علاه يحبسوه فيه؟ عطيتو له l'agrément إيه يخليه يخدم، علاه يحبسوه؟ علاه؟ انا خدامين دوك انا مرميين برا، رانا ما تعطيلوش. ايه كان من الاول ما تعطيلوش l'agrément. ايه رانا حابسين، عنده 100 كاميو 100 كاميو يرحم بابك تا تحبسوا، والله غير فوضى برا، دار لنا فوضى والله غير. يخدموا في الشتاء ازمة كيف يخدم، والله غير في الشتاء غير هو يسلك، هو اللي يسلك الازمة اللي كاينه. الضربة تاع الثلج اقسم بالله العظيم غير سلك امه كاع. السلطات العليا عندنا 10 سنين وحنا نخدموا معاه، ودوكا حبسوه، ديروا لنا حل. عندي 5 كوامه راهم كاع حابسين، عندهم 5 ايام ما سرجاوش، دوكا يديروا لنا حل، يرجعوه نخدموا معاه ولا يفتحوا لنا les codes نولوا الابطال. وكان عندنا كواله تاع دجاج، عندنا حوانات راهم حابسين، عيطونا دوكا يبدلونا، دوك ما كاينش مع باش تخدم. والقرعه برا راهي زادت، ولي هادو صحاب ارضي يولوا يحسبوا لنا 22 mille 23 mille، وراهي رايحة بزاف. ونطلبوا من السلطات العليا ان شاء الله يفتحوا لنا ال problème هذا وصاي. هاك تشوف يا خويا، ان شاء الله بالك يشوفوا لينا هذ المسؤولين يدخلونا charger ولا يطلقوا ال privé نخدموا معاه كما كنا نخدموا. وكان فانيك problème تاع قرعه privé هذيك ما يشارجيوهاش في نفطال، ودوكا الناس كيف ياكلوها وحاصلين بها. دوكا لازم احنا دوكا لازم كاين الناس رانا مخلينا كواره تاع الدجاج، كاين بزاف الناس اللي رانا راي en panne، رانا مضيعينهم. الناس كاع déjà انا من الصباح ما يعيطوا لي باش ندير لهم الغاز، راه ما كاش وين نجيب لهم الغاز انا. المهم يشوفوا لينا المسؤولين هذو على ربي وخلاص، واش حنقول. نطلبوا من السلطات يعني يشوفونا يديروا لنا حل. كما قال كاين اللي راهم جايبين دايرين dossier تاع l'ANSEJ، ال crédit، كاين اللي عنده كريدي، كاين اللي ما الله غالب. هاك شو نجو نديروا la chaîne ونعاودوا نروحوا، ما يشرجيوناش، نعاودوا نروحوا، عاود ولي عاود روح، بزاف والله غير بزاف. شوفوا لنا ديروا لنا حل وخلاص، هذا هي. عندنا سمانه وحنا نروحوا للنفطه تاع بليده، النفطه تاع سيدي رزين، نحوسوا باش يعطونا deuxième main. دوك les RD هذوم زادوا في السومه ثاني، راك فاهم خويا، زادوا لها دوك هم غير يزيدوا لها مين charger مادام ما تخرجش فيها camion crédit. ما ربي يجعل الخير ان شاء الله.